ما بعتقد في حدا ما بيعرف ال Forum، Forum de Beyrouth، على مدخل بيروت بوجه برج حمود، قبل الدورة، قبل الكارنتينا. Forum de Beyrouth من اعرق من اعظم محلات العمل فيهم events حد ال BO 18. ما في event ما صار هون، ما في دي جي ما اجى لهون. سنين ربينا على ال Forum de Beyrouth. Forum de Beyrouth شغله كتير كبيرة، وما بعتقد حدا بحياته تخيل انه يكون هون. اسألوا حيلا حدا، artist، singer، DJ، star، حتى بعلبك festival عمل مرة هون. يعني شو بدي اتذكر، 10 سنين Beirut nightlife، كتاب اللي عملته 700 صوره، فيني اقول لكم يمكن نصهم هون. Forum de Beyrouth من بعد يلي صار نهار الثلاثاء، عبالي فرجيكم اياه تتعرفوا قديش قوة ال blast، وعبالي فرجيكم اياه تنشوف قديش فينا نرجع نساعد وندعم ناس مثل هالاشخاص اللي حطوا ملايين الدولارات على اشغالهم، اختفوا بلحظة. Forum de Beyrouth رح نعمل تمشية جوا وتشوفوا شو هو، عن شو عم بحكي من جوا ومن برا، قبل ما نكفي صوب بيروت. يلا أنا جاهز معكم. ال Forum معروف انه اعلى event space بلبنان بالعلو، وكبير وما فيه كتير عواميد. الساحة النصانية مهدية بطريقة كتير حلوة وكتير مرتبة. ال Forum de Beyrouth هدى سنين ربينا عليه، كلنا بنعرفه. على القليلة على القليلة كل إنسان بلبنان قاطع لهون على القليلة مرة، تما لكم عشرات المرات. بتفوتوا من هون وهيدا اللي بتشوفه، الواجهات كلهم راحوا، الازاز وين ما كان، الومنيوم وين ما كان، مطعوج الحديد تبع السقف. فوق بنشوف شو باقي من المكتب، وهاي الأوضة اللي هون. اطلع على الطابق الفوقاني بس تفرجيكم المنظر من فوق والسقف اللي هيدا على اساسه نقطة قبل ما نبرم لبرا، لانه من برا بتخوف بعد اكثر. خلصنا من جوا تقريبا، اللي بخوف اكثر هو من برا. الشمس كتير كتير قوية، بس رح نعمل برمة وتشوفوا ال impact من برا. طلعوا الالومنيوم كيف مطعوج، بس تتعرفوا تتحسوا شو صار بالناس اللي حواليهم او بالبيوت الحجر القديم ببيروت. رح نظهر ونرجع نبلش البرمة من برا. اللي عم يلاقينا هلا بس تخبركم، بس تفرجيكم قديش قوة الضربة، تفرجيكم قديش الأضرار منا بس بالنقطة يعني ببيروت، وأكثر بكثير ما شو TV عم بتفرجيكم. تنجرب نوقف كلنا سوا حد بعضنا، وخاصة الأشخاص اللي حطت ملايين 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 الدولارات. وليكوا شو صار. هذا المحل هو من اعظم الاماكن السياحية او المحل ما صار كل event ات لبنان باخر ما بعرف كم سنة صار له. حيلا شو بلبنان جاي لهون على القليلة مرة، انا جاي ولا يقل عن 100 مرة. ما في DJ، concert، star، artist، اعراس، ما في شيء ما انعمل هون. الحديد من كل الميلات، وقديش بده شغل تيرجع يزبط. برا من برا. هلا عم نمشي صرنا وراه، يعني بعكس ال shock wave او ال blast. فتخيلوا انه وصل ال shock waves، وصلوا لورا، وصوت الاسعاف ببيروت ما هدي من اول نهار. مجعلك حديد، مجعلك حديد، مجعلك. أنا بعتذر على الإرسال، بس في كثير من أنطينات بيروت، الإرسال ببيروت صار كثير على الشبكتين. Please bear with us. هذا اللي بقي من Forum de Beyrouth. رح وقف هلا، بنرجع نلتقى بعد شوي. رح نترك السيارة هون ونفوت على منطقة الكارنتينا يلي ما كتير ناس عم بتغطي، عم بتركز عليها. منطقة الكارنتينا أقرب من مار مخايل وجميزة. يلا بنرجع نلتقى تقريبا بعد ربع ساعة. Take care.